Audio Jungle. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساوش ديروا اعجاب بالفيديو وتشتركوا في القناة باش تشجعونا باش نستمروا في المزيد ان شاء الله، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اعزائي الكرام في حصة جديدة. اليوم غنشوفوا الطريقة كيفاش نصوبوا الورقة البسطيله، طريقه جديدة وحصريه. Les ingrédients، غنشوفوا المقادير. غادي نحتاجو نص كيلو ديال la farine، نص كيلو ديال الطحين، وغادي نحتاجو الضعف ديالو ماء، يعني لتر ديال الماء. Technique de préparation، غندوزو لطريقه التحضير. Donc غادي نبداو باش نصاوبو الورقة. عندنا نص كيلو ديال la farine وال double ديالو ماء. داكشي اللي درتو في la farine غديروا ال double ديالو ماء. عندنا معلقه صغيرة ديال الملحة، وكنخلطوا داكشي سواء بالطراب اليدوي ولا بالطراب الكهربائي. من بعد كنصفيو داك الخليط ديالنا ديال الورقة باش ما يبقاش فيه الحبيبات، وغادي نبداو نطيبوا الورقة ديالنا. هذه طريقه جديدة اللي دايرة بحال طريقه الكريب. كنديروا شوية ديال الخليط وكنقطروا حتى كيبقى غير داكشي اللي لاصق لنا في المقله، تكون المقله ما كتلصقش. وكنديروا على bain-marie كما تلاحظوا، الماء مغلي bain-marie، وكنخليوه على ما كيبداو يتهزوا لنا داك الجنيبات، ما نخليوهاش تطيب كاع حيت راه تبقى تهرس لنا. وغادي نحيدو كما كتلاحظوا، ها نتوما شفافة، وهذيك البلاصة اللي طابت عليها من التحت هي اللي نحطوها من التحت، وندهنوها بشوية الزيت، وهكذا دواليك. وبهذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس. ما تنساوش تبارطاجيو القناة مع الاهل ديالكم، الاصدقاء ديالكم، الاحباب ديالكم، لتعم الفائدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.